نيو نينك اللي يرى أبي أحمد ديتو بيا مددر بينو صاحي سوى الشقيني إنه شارها إنه دباتوين كلا كلنا يعني واحد وقتين كان الله دي واسكحد نبري وشوقي فرماجو نيوان كسو لوجد بسيشرين سو كما عواننا كلام فدراليسم كيني إنه سميين أنا وحن بل هسه قاضي إنه الله قاضي نو بيلبا نوجي هيني هذه شيرنا دنت الدل كي برايورتي بين نوعه مدحونا فرماجو قف كيوه الرياء عن باريه وآها مركي واحد كده كان اللي سميه محمد عبد الله فرماجو مدحونا الشريفة مواطن الصومالية وناكسن والضني دلكي تشتغل أيوة شرف بي أهيد إن المدحونا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء كحجان لحسن نودوا وأنا ندعي مر والبا صاحب وناكسن أو عن سياسة كلها أيوة سنبرني وذر الشقيني